الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نهضروا على المال. شحال من واحد يقول لك المال وسخ الدنيا، والمال والبنون زينة الحياة. قال ربي المال والبنون زينة الحياة. مكاش كي الدراهم مهمة، هما الرفيق اللي يخطر، هما مسجين الكلمة، هما مشبين الباير، يوصلوا لشافع الأمة ويزوروا الناب الطاهر. واللي ما عنده دراهم النهار يبان له ظلمة، بعينه تحسب أعمى، ما كان له يدخل يده في جيبه، ما كان والو تما. صار إلا كي المريض اللي في الكومة، صار إلا كي الحاسي اللي ناشف من الماء. تلقاه مسكين غير خلص عليا presse واعطيني كارو راني في أزمة، عليها نونك تمكاش كي دراهم نعمة.